السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. اليوم راح نبدا في مشروع جديد، مشروع simple خفيف ظريف. Alors انا puisque راني خادمه les trousseaux تاع les bébés تاع les commandes تاع الناس، وشنو حبيت برك نذكركم باللي القماش انا اللي نشريه، ما يجيبوهوليش الزبونات. Alors انا مادام بقى لي هادو les chutes، شوفوا مليح في هادو. Alors les chutes اللي بقاو لي خممت ندير فيهم مخايد ولا وساده تاع les bébés، وسايد بكل الاشكال، ندخل عليها soit في ال uni ولا ندخل عليهم les dentelles، parce que généralement دوك ما عادوش يحبوا يخدموا كامل les dentelles، mais انا حبيت نخدم ندير لها دونتيل نشبعها. Alors عندي هذا تاع النجوم شباب بزاف، راني خادمه به، راني حطيته في la page. عندي هذا تاع الغزالة هايل، الابيض نماري بيهم بعد. هذا ما على باليش نديرو، ما نحبوش بزاف، بالك نديرو بالك ما نديروش، ما على باليش. عندي هذا ال bleu، ال bleu هذا soit نماريه مع ال gris ولا مع ال bleu ولا مع ال blanc، كامل اللي يجوا معاهم. نقدر نزيد لهم la dentelle. عندي هذا الزيكزاك حاجة simple، ولا هذا الدونتيل، هذو اللي نقدر نعاون بيهم. من بعد نشوف، مازال ما خممتش مليح واش نخدم على حسب la couleur تاع القماش. Alors درك راح نبدا على بركة الله، نبدا بهذا المخدة الاولى. قبل ما نبدا ونصلوا على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام، ونبداو بربي ان شاء الله. Alors عندي هذه القطعتين تاع المخدة، هاي ليك المقطعة الفوقانيه والتحتانيه. هادو الطول نتاع هذه، bon هاني نحطوها منا، الطول 45 والعرض 30. نزيد لها هذه القطعة هذه اللي فيها العرض 18 والطول تاعها 30، هذه نحطها هكذا. Alors قبل ما نبدا واش ندير، راح نساوي القماش هذا كامل، je vais l'ajuster avec les ciseaux، نقطعو كامل باش يتفصل مليح. ومن بعد نجيب الحديد ونحدد هذه هنا هكذا، هذه كامل نحددها هكذا باش كي نعود نخيط تجيني سهلة ما تعينيش. Alors نخيطها ونعاود نرجع. Alors هذه نعطيك سعر البيع نتاعها، تقدري تبيعيها من 35 حتى ل50,000. هاي ليك انا راح نبيعها 35,000 parce que راح نعطيها لمن حانوت هو اللي يعاود لهم البيع، انا نبيعها 35,000. وبقاو على خير الحصة الجاية ان شاء الله نزيد ندير انواع اخرين تاع المخايد. بقاو على خير وتهلاو بالسلامة. Alors هذه نعطيك سعر البيع نتاعها، تقدري تبيعيها من 35 حتى ل50,000. هاي ليك انا راح نبيعها 35,000 parce que راح نعطيها لمن حانوت هو اللي يعاود لهم البيع، انا نبيعها 35,000. وبقاو على خير الحصة الجاية ان شاء الله نزيد ندير انواع اخرين تاع المخايد. بقاو على خير وتهلاو بالسلامة.